السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، قبل البدء بالحديث عن موضوع اليوم أود أن أشكركم على مساندتكم وإعجابكم بالفيديو السابق باللغة العربية، وأيضا عن تعبيركم عن رأيكم بكل حيوية ونشاط، فهذا يعود بالنفع على القناة. سأنا جد مسرور لهذا، لذلك بالبداية أنصحكم بمشاهدة الفيديو إلى الأخير، لأنني أريد أن أخبركم بالطريقة الفعالة لتذكر الكلمات. ما علي معنى هذا لا يأخذ الكثير من وقتكم، لأن الكثير من الناس يريدون تعلم لغة أجنبية، لكن سرعان ما يجدون صعوبة في تذكر الكلمات. فمن خلال هذا الفيديو سوف أتطرق إلى السبب في ذلك. بالتأكيد عندما نرى عددا من المفردات ينتابنا ربنا تسأل هل نحتاج إلى تعلم كل هذه الكلمات؟ بالطبع لا، فقط يكفي حوالي 400 كلمة، لأنها تعادل 90% من محادثتنا اليومية، فهذا لا يعد قليلا، لأنه يساعد على الأقل للتحدث على مستوى ابتدائي. فقط يمكنك تعلم هذه الكلمات. أولا عليك صياغتها في جملة مفيدة، أي ليس فقط أن تقوم بتعلم الكلمات وكتابتها وترجمتها إلى لغتك اليوم. على سبيل المثال، كلمات نقود لتعلمها يجب عليك استخدامها في جملة مفيدة، مثلا حسب المال والإنفاق. فأفضل طريقة لحفظ كلمات جديدة هي كتابتها على ورقة، لأن الذاكرة الحركية تساعد على الحفظ بسرعة، إضافة إلى بقاء هذه الكلمات لمدة أطول في ذاكرة. زيادة على ذلك يتعين عليك استخدام هذه الكلمات حسب الموضوع المناسب لها. بالمثال، فإذا تعلمت الاسم يجب نتذكرها كجزء من مجال معين، مثلا تلك المفردات المتعلقة بالعمل والملابس والطعام. أما صفات يمكن أن نحفظها من خلال معرفة مضاداتها. المهم أن نستخدم أحيانا وسائل لتذكر الكلمات، لأننا لسنا مجبرين لحفظها كمجموعة من الحروف، بل يجب استعمالها كمفهوم له شك أو مداخ أو وائها. فمثلا كلمات حامد فنتذكرها من خلال مداخ الحامد، ونفس الشيء ينطبق على كلمة أخرى، وفي هذه الحالة تصبح الكلمة ضخمة جدا فتبقى في ذاكرة لوقت طويل. لذلك أود أنصحكم بعدم من خوف من ارتباطها عند تعلمكم للغة معينة. فأنا أعرف الكثير من الناس الذين يخافون من ارتكاب الأخطاء، لذلك لا يوفقون بالحصول على نتائج جيدة. ففي المدرسة مثلا كان المعلم دائما يوبخنا عند ارتكاب الأخطاء، لأن هذا يعتبر سيء للغاية. فترسخ هذا الاعتقاد سيء في أذهاننا. في نظري هذا اعتقاد خطير، لأن اللغة الأجنبية لا يمكن تعلمها في يوم واحد، بل يتطلب وقت طويل، لأن لا نحفظ قصيدة شعرية، إضافة إلى الصبر مع اجتهاد دائم للحصول على نتائج جيدة. أصدقائي الأعزاء، أتمنى أن يكون هذا الفيديو
مفيدا لكم. لذلك أطلب بإمكانكم أن تكتبوا تعليقاتكم على كيفية تدخلكم للكلمات وإن إعجابكم الفيديو أرسلوه إلى أصدقائكم الذين يواجهون مشاكل في تعلم اللغة أيضا. شاركونا بضغطكم على زر الإعجاب لكي يصلكم الجديد عن القناة. وربما لاحظت أنني أقوم بنشر مثل هذا الفيديو بلغة أجنبية أخرى، وسأكون جد سعيد إذا قمتم بمشاهدتها ودعمها بضغط على زر الإعجاب وأيضا بالتعليق عليها، فهذا سيعطيني نزاج جيد للقيام بأنشطة جديدة مثيرة، المثيرات الاهتمام والمفيدة لكم. شكرا لكم على اهتمامكم، والسلام عليكم.